مرحبا أصدقائي. إذا اليوم غنبداو مع قضياتنا لو بيلون. غنشوفو شنو هو لو بيلون في لا كونطابيليتي جينيرال. إذا غنبداو على بركة الله وغنبداو بنوسيون ديال لو بيلون، يعني المفهوم ديال هاد لو بيلون كنوسيون. يعني كاع داكشي اللي غنشوفو اليوم غير هو باش نقربو ليكم، غير باش نفهموكم، يعني غير باش توصل الفكرة وتوصل ليدي، ماشي بالضرورة هو كيف ما كيكون في الشركات اللي في الواقع في البروفيسيونيل، مي جوست باش تفهموا هاد المفهوم ديال البيلون وتستوعبوه مزيان. اذا باش نسهلوا الخدمه كاين عندنا واحد ليكزامبل انتروداكتيف، واحد المثال تقديمي باش نفهموا. دونك غنقولوا بان لو ان يعني واحد في شهر واحد، عندنا دو بيرسون، جوج الاشخاص سو سون اسوسيي بور كريي اون سوسيتي طاهري اس ان سي، سوسيتي اون نون كوليكتيف. هادي سي اون سوسيتي دو بيرسون، ما علينا. جوج الشركاء تشاركوا فيما بيناتهم باش يخلقوا واحد الشركه سميتها طاهري اس ان سي. ils ont apporté un capital de 800 000 dirhams et ont emprunté une somme de 200 000 dirhams. دونك هاد الناس هاد لي دوز اسوسيي جابوا واحد راس المال ديال 800 الف درهم وخداو واحد القرض من عند البنكة بالقيمة ديال 200 ألف درهم. دونك فاش كتسمعو اونبران يعني راه واحد لومبران اوبخي ديال واحد ليطابليسمون دو كريدي اللي كيكون على مدة أكثر من سنة. داكوغ، هادشي غنشوفو من بعد. ensuite فيما بعد ils ont utilisé cet argent pour faire les emplois suivants. يعني هاد الفلوس هاد الكابيتال اللي جابو، هاد رأس المال وهاد القرض اللي جابو استعملوه باش يديروا هاد لي زومبلوا. فاش كتسمعوا لي زومبلوا يعني شي حاجه اللي كتسريها الشركه او لا كتخلصها الشركه، يعني الاستعمال فين كتستعمل الفلوس. اشنو داروا؟ اكيزيسيون دان فون كوميرسيال. فون كوميرسيال بحال قلنا مثلا كتشري الحانوت ولا كتشري الساروت. هاد الفون كوميرسيال هو واحد الحاجه اللي هي ما كتتحركش، ولكن شي حاجه اللي كتكون في الشركه اكثر من سنه وكتكون غير ملموسه. هاد الفون كوميرسيال هي ماشي شي حاجه كنقيسوها، شي ماتيريال دو ترونسبور ولا شي تيغان ولا شي حاجه كنقيسوها، لا، هادي كتكون انكوربوريل، يعني ما يمكنش نجسدوها في واحد الجسد، مي كنجمعوها مثلا في الموقع فين كاين المحل، العدد ديال الزبائن، يعني البلاصه ديالو، السميه ديال ديك مول المحل، السمعه ديال المحل. هادشي كامل سو سون دي زيليمون اللي هما انكوربورابل كيدخلوا في الفون كوميرسيال. يعني واحد المحل اللي جا في واحد البلاصه بعيده وما عندوش الزبائن بزاف ما غيكونش الفون كوميرسيال ديالو طالع، داكوغ. ومحل اللي مثلا وسط المدينه وقريب لكل شيء وعليه الطلب وعليه الاقبال فكيكون الفون كوميرسيال ديالو طالع، واخا يكون قد الحجم ديال المحل اخر ونفس الخدمه. داكوغ، هادشي غنشوفو من بعد. اكيزيسيون دان لوكال، يعني شرينا واحد المحل، واحد اللوكال، يعني لوكال يعني حانوت ولا شي تجاري، شي حاجه تجاريه. هذاك اللوكال 350 الف درهم. اكيزيسيون دو موبيليي دو بيرو، يعني شرينا، فاش كتكون شي حاجه اللي غتبقى اكثر من عام، شي بيان اللي كيكون ديورابل اللي غيبقى عندنا بزاف كنقولوا اكيزيسيون. وفاش كتكون شي حاجه اللي قل من عام، يعني شي حاجه اللي دغيا غادا تمشي، كتسميوها اشا. دابا كنقولوا اكيزيسيون على لي بيان ديورابل. غنشوفوا هادشي من بعد. موبيليي دو بيرو يعني بيروات، كراسه اكسيتيرا ب50 الف درهم. اكيزيسيون دان ماتيريال دو ترونسبور، يعني شرينا واحد الماتيريال دو ترونسبور، اما كاميو ولا طوموبيل الى غير ذلك، ب120 الف درهم. كونستيتيسيون دان ستوك دو مارشانديز، يعني صاوبنا اسسنا واحد ستوك ديال السلعه، يعني شرينا السلعه وحطيناها وستوكيناها اللي غنبيعوها من بعد، دونك ب160 الف درهم. ديبو اون بونك، يعني حطينا واحد البركه ديال الفلوس في البنكه، حطينا 20 الف درهم. دونك السؤال او الترافاي افير هو établir لو بيلون، يعني دير ليا لو بيلون. اذا
اولا قبل ما نديرو البيلون خصنا نكونو عارفين نوسيون دومبلوا اي دو ريسورس. يعني اشنو كنعنيو بامبلوا واشنو كنعنيو بغوسورس. امبلوا يعني فين غادا تمشي الفلوس، اشنو غندير بالفلوس، سو كو بوسيد لونتربريز، الممتلكات ديال الشركه. وغوسورس يعني الاصل ديال الفلوس، منين جاتني الفلوس، يعني دو فيان لارجون. دونك هنا les éléments ci-dessus peuvent être classés en deux catégories comme suit. يعني هاد les éléments اللي شفنا، هاد رأس المال ديال 800 ألف درهم، وهداك القرض اللي خدينا من البنكة ب 200 ألف درهم، وهاد les éléments هادو اللي هنايا كنرتبهم لجوج الحوايج. كاين عندي لي غوسورس، منين جاتني الفلوس، دو فيان لارجون. اولا الفلوس جاوني من هذاك راس المال اللي جابوا لنا هذوك الشركاء، يعني لو كابيتال 800 الف درهم. ثانيا الفلوس جاتني من لومبران، يعني داك القرض اللي خديت من عند البنك ديال 200 الف درهم. يعني الطوطال ديال لي غوسورس هو مليون ديال الدرهم، يعني 800 الف درهم زائد 200 الف درهم هي مليون ديال الدرهم. اشنو درت بهاد الفلوس؟ فاش استخدمتهم؟ فاش خسرتهم؟ خديت واحد الفون كوميرسيال 300 ألف درهم، وقلنا بأن هاد الفون كوميرسيال هي واحد لي موبيليزاسيون انكوربوريل ما كنشدوهاش، يعني فيها الموقع، فيها الكليونتيل، يعني بحال كتاخد ساروت. خديت واحد اللوكال، يعني واحد المحل 350 ألف درهم. هادشي كلشي كنجيبو من هنايا. خديت واحد موبيليو دو بيرو ب50 ألف درهم، خديت موبيليو دو بيرو ب50 ألف درهم. خديت ماتيريال دو ترونسبور ب120 ألف درهم، ومارشونديز يعني داك ستوك ديال السلعة ب160 ألف درهم، واللي شاط درت ديبو اون بونك ب20 ألف درهم. الطوطال ديال لي زومبلوا هي مليون ديال الدرهم. كيف كتلاحظوا هداك الشيء اللي جبت هو اللي خسرت، حتى حاجه ما كتشاط. يعني جبت انا مليون ديال الدرهم وخسرتها، يعني الطوطال ديال لي زومبلوا ديال داك الشيء اللي خسرت هو مليون ديال الدرهم. دابا نوسيون دو ريسورس، اشنو كنعني بغوسورس؟ كيف ما قلنا ce sont les possibilités financières dont dispose le créateur de l'entreprise pour la financer. يعني لي ressources هما هادوك الامكانيات الماليه، الامكانيات الماديه اللي كيتوفر عليها صاحب المقاوله باش يمولها. هاد لي ressources sont deux familles، كاين جوج الانواع ديال لي ressources. كاين عندي لي ريسورس انترن، يعني الفلوس كتجيني من الداخل، يعني من عندي من الداخل. بحالاش اكزامبل كابيتال كون كاليفي دو كابيتال بروبر، يعني الكابيتال راس المال، يعني فلوسنا حر مالنا اللي جايين من عندنا من الداخل. يعني فلوسنا حر مالنا هما اللي جايين عندنا من الداخل، اولا كيتسماو لي كابيتال بروبر. الا مشيتو حليتو داك الكتاب الاحمر البلون كونطابل وقلبتو في واحد الكلاس رقم 1 غتلقاو الفينونسمون بيرمانون، غتلقاو واحد لا ريبريك فيها جوج الارقام 11 سميتها كابيتال بروبر. هذيك كابيتال بروبر فيها اي حاجه اللي هي ديالنا حر مالنا من الداخل ديالنا، ما ديال حتى شي واحد ما عاطيه لينا. وكاينين لي ريسورس اكسترن، يعني فلوس كناخدوها كنخدموا بها ولكن ماشي ديالنا، غير مسلفينها لينا، غير مسلفينها لينا ناس اخرين اكسترن. بحالاش بحال لومبران كون كاليفي دو ديت، يعني لومبران يعني اولاك القرض البنكي اللي هو ديون علينا خصنا نخلصوها، خصنا نرجعوها للبنكه ونرجعوها ليها بالفائده بالفوائد. داكوغ، دونك هادو هما لي ريسورس. بالنسبه للامبلوا، les emplois ce sont les utilisations économiques des ressources dont a disposé l'entreprise. يعني هاد لي زومبلوا هما اشنو الاستخدام اللي استخدمت هاد لي ريسورس، فاش خسرت هاد الفلوس هادو. دونك اون ريبونس على لا كيسيون كومون سون utiliser les ressources، يعني كنقولوا هادوك لي ريسورس، هادوك الفلوس اللي عندي اللي اما قرض واما راس مال ديالي، كيفاش استعملتهم. on peut distinguer de type d'emploi، كاين جوج الانواع ديال لومبلوا. كاين عندي دي زومبلوا دون دي بيان دورابل، يعني امبلوا اللي كان الفلوس كنخسرهم في دي بيان دورابل، يعني كنخسرهم في شي حاجه ديال الدوام، شي حاجه اللي غادا تبقى عندي اكثر من سنه اكثر من عام، لي بيان دورابل. اولا كيتسماو في اللونغاج ديال الكونطابيليتي دي زيموبيليزاسيون،
دي زيموبيليزاسيون اولا كيتسماو لاكتيف ايموبيليزي. هاد لي زومبلوا كيكونوا كثر من عام، بحالاش بحال الماتيريال يعني الالات، فون كوميرسيال يعني مثلا هذاك الفون كوميرسيال هذاك الساروت راه كيبقى عندي بزاف لوكال، المحل كيبقى عندي يعني من حد الشركه كاينه راه اللوكال كاين، ما غاديش نشري اللوكال باش اللي غيكونوا فيه البيروات ديالي وغيكون فيه الوزينات ديالي وغادي نبيعو، لا كيبقى عندي كثر من عام، كيبقى عندي بزاف. دي زومبلوا. النوع الثاني ديال لي زومبلوا هو دي زومبلوا دون دي بيان سيركيلون، يعني كنخسر الفلوس في شي حاجه اللي كتمشي وكتجي، بحال مثلا السلعه كتدخل كتخرج، بحال مثلا الماده الاوليه كتدخل كتخرج، بحال مثلا كنحط الفلوس في البنكه مره كيدخلوا لها الفلوس مره كيخرجوا منها الفلوس، يعني شي حاجه اللي ماشي ديغابل ما كتبقاش عندي اكثر من عام. بحال ستوك، يعني ستوك ديال السلعه ديال الماده الاوليه اكسيتيرا، والبنكه مثلا. غير هو هاد لي بيان سيركيلون فيهم جوج حوايج، فيهم لي بيان سيركيلون اللي هما اور تريزوري اللي ما داخلينش في لا تريزوري. لا تريزوري يعني الخزينه، يعني الفلوس، يعني الحبه العاقه اللي بحال ستوك، بحال لا بنك. غنشوفوا لا بنك ولا كيس، يعني ديك القابضه اللي عندي في الشركه اللي كنحط فيها الفلوس ولا الكونت بونكير ديال الشركه، هادو كيتسماو لا تريزوري. لا تريزوري يعني الماليه، الحبه العاقه، الفلوس، يعني يا اما فلوس في البنكه ولا فلوس في القابضه. غنشوفوا هادشي مزيان. دونك دابا حنا فهمنا النوسيون دو ريسورس و نوسيون دومبلوا، غنمشيو دابا نفهمو النوسيون داكتيف اي دو باسيف. لاكتيف و لو باسيف. شتي لاكتيف راه هو لومبلوا والباسيف راه هو الريسورس، غير هو كنهضروا باللونغاج ديال الكونطابيليتي جينيرال. داكوغ. لي نوسيون دومبلوا اي دو ريسورس sont remplacées comptablement par les notions d'actif et de passif. يعني فاش كنقولوا امبلوا ولا ريسورس هادي باش نفهموا، يعني الريسورس منين جات الفلوس، امبلوا فاش استخدمت هاد الفلوس. ولكن في الكونطابيليتي كنقولوا اكتيف و باسيف. يعني امبلوا يعني اكتيف، يعني فاش غادي نستخدم هاد الفلوس، كيفاش استعملت هاد الفلوس. كاين عندي اكتيف ايموبيليزي. اكتيف ايموبيليزي هما لي بيان دورابل، يعني اللي غيبقاو عندي اكثر من عام في الشركه، هذا هو لاكتيف ايموبيليزي. يعني ممكن يكون لوكال، فون كوميرسيال، ماتيريال ترونسبور، ماتيريال انفورماتيك اكسيتيرا. والاكتيف سيركيلون، لاكتيف سيركيلون هو شي حاجه اللي سيركيلون، يعني دي بيان سيركيلون اللي غيبقاو عندي قل من عام في الشركه، ستوك، بنكا اكسيتيرا. بالنسبه للريسورس كنسميهم باسيف، باسيف عندي يا اما شي حاجه اللي هي من الداخل، يعني دي ريسورس انترن من الداخل ديال الشركه، كيتسماو لي كابيتو بروبر ديالنا، حر مالنا، فلوسنا، اوتو فينونسمون، تمويل ذاتي، بحال الكابيتال، راس المال. وكاين عندي شي حاجه اللي هي ريسورس اكسترن، يعني شي حاجه اللي غادا تجي من برا، اللي هما لي ديت، الديون اللي على الشركه، بحال لومبران، القرض اللي كناخذ من عند البنك. دونك هادو هما النوسيون ديال اكتيف وديال باسيف. دونك هنا كيفاش كيكون لو بيلون، كندير لو بيلون، يعني هذا غير هاد البيلون هذا راه غير توضيحي باش نفهمو. يعني البيلون كيكون واحد طابلو بيلون ان حيت هاد الشركه تاسات في لو ان، تاسات في لو ان داكوغ. دونك كنقولوا البيلون في لو ان وكنديروا هنا لاكتيف، كنجيو حداه وكنديروا لي مونطون المبالغ، وكنديروا الباسيف وكنديروا المبالغ. دونك كنتابعوا واحد اللوجيك. دابا نتوما ماشي مطالب منكم تحفظوا، راه غنزيدوا فيديوهات في البينو غتفهموا اكثر. اشنو عندي؟ كنبداو هنا بلاكتيف ايموبيليزي، يعني هادوك لي زيليمون اللي كنشريوهم وكيكونوا عندي ديورابل، يعني الاستعمالات اللي كنستعمل الفلوس بواحد الطريقه اللي هي ديورابل، دي بيان ديورابل. وكنبدا نحط عندي فون كوميرسيال كنحطو وكنحط شحال القيمه ديالو. عندي لوكال القيمه ديالو 350,000 درهم، موبيليو دو بيرو 50,000 درهم، ماتيريال ترونسبور 120,000 درهم. هادو لي زيليمون اللي كيكونوا ديورابل، يعني هما الاولين كنبدا بهم. عاد باش كنشوف لي زيليمون اللي كيكونوا سيركيلون، اللي كيدخلوا وكيخرجوا قل من عام. دونك كنكتب هنا اكتيف ايموبيليزي باش كنبين هادو لي زيليمون لي بيان ديورابل اللي غيبقاو عندي اكثر من عام.
وكنحطهم وكنحط المونطون ديالهم، وكنجي هنا كنكتب اكتيف سيركيلون، يعني باش كنبين راه هادو سو سون دي بيان سيركيلون اللي غيبقاو عندي قل من عام. وكنحط كنبدا بالاول مارشانديز يعني 160,000، بنك 20,000 اكسيتيرا. في الاخر غنجمعو هاد لي زيليمون كاملين غتخرج ليا مليون ديال الدرهم. كنمشي للباسيف يعني لي غوسورس. منين جاتني الفلوس؟ اول حاجه كنبدا بلي كابيتو بروبر. لي كابيتو بروبر هما يعني لي غوسورس انترن، الفلوس حر مالي ديالي. اشنو عندي هنا؟ عندي الكابيتال راس المال 800,000 درهم. وكنجي هنا كندير لي ديت يعني لي غوسورس اللي هما اكسترن اللي جاوني من برا. وشنو عندي هنا؟ عندي لومبران، داك القرض اللي خديت من البنكه اللي هو 200,000 درهم. دونك الا جمعتي هاد 800,000 درهم مع 200,000 درهم غادا تخرج لك مليون ديال الدرهم. اذا اصدقائي هاد الشرح اللي شرحت لكم دابا راه ماشي هو لو بيلون كامل، بزاف د الحوايج ما شرحتهمش لكم، مي غير باش يكون الفيديو خفيف وتهضموه دغيا. يعني راه مازال غنشرحوا هذيك لا ليكيديتي كرواسونت وكيفاش يعني بزاف ديال لي شوز، ليكزيجيبيليتي كرواسونت، كيفاش لي زيليمون كيترتبوا، كيفاش اننا خصنا نحترموا واحد التراتبيه على حساب لو بلون كونطابل. لي زيليمون اللي كيكونوا في البلون كونطابل هما الاولين، هما اللي كنحطوهم الاولين في البيلون، ما كنقزوش. يعني كاينه واحد اللوجيك اخرى غنشوفوها، مي انا دابا بغيتكم تفهموا غير هادشي اللي شرحت لكم دابا. اذا le bilan est ainsi un tableau. Donc le bilan هو واحد tableau qui représente la situation patrimoniale d'une entreprise à une date précise. يعني البيلون هو واحد الجدول اللي كيعرض ليا الحالة المالية والحالة المادية، يعني كيعرض ليا ما تملكه الشركة، ما لها وما عليها، ما تملكه ومن أين أتت بما تملكه في واحد التاريخ محدد. يعني فاش كنبغيو نصاوبو بيلون كنديرو بيلون وكنديرو لا دات، يعني بحال هو كيفوتوغرافي ليا، بحال هو كيصور ليا الشركة اشنو عندها ومنين جابت هادشي في واحد التاريخ محدد. هذا هو لو بيلون. لو بيلون اي ديفيزي اون دو بارتي، يعني بيلون كيكون مقسم لجوج ديال الاجزاء. كاين عندي لا بارتي غوش كي ريبريزونط لاكتيف و لي زومبلوا، يعني دائما هذا الجزء اليسار الايسر هو لاكتيف، يعني لونتربريز كيفاش استعملت الفلوس، الممتلكات ديالها، سكو بوسيد لونتربريز داكشي ديالها. ولا بارتي دروات كي ريبريزونط لو باسيف و لي ريسورس، يعني في اليمين كاين عندي الباسيف، دائما في اليمين كيكون الباسيف، يعني كيكون داكشي اللي جابت لونتربريز، اشنو جابت ومنين جابتهم، الفلوس ديالها اللي جابتهم من حر مالها والديون اللي كيتسالوها الناس. دونك واحد لا رومارك مهمه هي ان لو بيلون ايت ان طابلو ايكيليبري. دونك لو بيلون ضروري كيكون عندي واحد التوازن، خاص دائما الطوطال ديال لاكتيف كيساوي الطوطال ديال الباسيف. يعني دائما في الطوطال في الاخر هنا في الطوطال خاص داكشي اللي يخرج ليا في لاكتيف كيساوي داكشي اللي كيخرج ليا في الباسيف. يعني داكشي الفلوس اللي جبت سواء من حر مالي سواء من الديون خاصهم يكونوا كيساويو داكشي فاش خسرت هاد الفلوس، يعني كيساويو لاكتيف ايموبيليزي زائد لاكتيف سيركيلون. يعني دائما كيكون عندي توازن وليكيليبر. اذا اصدقائي هذا فيديو الاول على لو بيلون، مازال ان شاء الله غنشوفوا لا نوسيون ديال الريزولطا، غنشوفوا بزاف ديال لي نوسيون باش نفهموا اكثر لو بيلون و ميبقاش يجينا شي حاجه صعيبه. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، بارطاجيو مع لي زامي ديالكم، ديروا جيم للفيديو. بالتوفيق والى اللقاء.